انا جيت قدامك. مساء الخير، مرحبا بك. مساء النور. قبل ما تكمل le sketch، انا غادي نبغي غير نسولك الا سمحتي تفسر لينا هذا الميم. انا مولفه نسمعك كتعمل سكتشات او لا كتعمل تقليد ديال المغنيين او لا ناس معروفين، وحبيت نعرف القصة مع هذا البالون. تفضل. انا راه غنمثل. القصة ديالي مع هذا البالون هي المعاناة ديال اللي عنده المشكل. اللي عنده المشكل ديالاش؟ ديال السيده. المعاناة ديالو هو انه في الاول تيكون عايش واحد الحياة قبل ما يعرفها. وهي كاينه، ومن بعد تيعرفها تتبدل ليه حياته وهي كاينه. بغيتو يمشي يدير التحاليل ويقلب ويشوف باش يعرف راسو واش هي قد ما داكشي علاش حنا من قبيلة وحنا كنوجهوا رسائل الناس انه قبل كل ما كانت التحليله تعملات بكبري والانسان عرف بانه حامل الفيروس، قد ما كيكون التكفل به على اتساع، وكيمكن له تكون عنده كيف ما قالت قبيلة الدكتورة غفراني حياة عادية بحالو بحال اي واحد عنده مرض مزمن. هي هادشي اللي النفاخه منين غادي يفجرها هو ويخرج من وسط ها هو، المرض. ها، لأنه نعاود بقى معنا معاك بقى. سمعه وما تخرج ليش. في الاول كان تيوري الناس، في الاخر منين نساق الخبار خباها. والواحد هو اللي، الواحد بصراحة هذه غادي نقولها، الواحد هو اللي خصو ضروري يكون حدا الجوج، حيت الثلاثة والربعه ما تيبغيوش الخمسة. الستة قالت للسبعه علاش ما جبتيش الثمانية، قالت لها التسعود على العشرة مع الحداش، ناض 13 جابت 13 مع 14، واش بغيتي ديري ل 15؟ لا، الا قلتي 16 اجيبها تولي 17، تسولك على 18، 18 ما يمكنش تجيب لها 19 ولا 20، شحال خاصك من 21 باش توصل 22، الا 23، الا 24 جات ل 25، حالفه تتنزل معاها 26. في راسك هاد الارقام ما عمرني شفتهم انا حتى في compte. ياك؟ والحمد لله ما بغيتش تقرا ليا 0.58 بقى والو نمره التليفون. حساب باش يكبر داك لا، عرفتي الا العدد. كان عندي هادشي في ال compte انا فين غنمشي؟ فين غتمشي؟ غنمشي نعاون هاد الناس نيت. وتنتمنى انهم شوف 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 شوف، بعدا راه وصلنا ل 5 المليون. 180 dirhams, merci. لا غنبقى. شوف 55 مليون تقريبا. 5 وخميس علينا. لا، 5 المليون. زيدي شي 1000 ريال من الليل. لا، شوف غير انا اللي ما بقيتش نعرف نحسب ولا ظهر لي راه نعم. شوميشه شوميشه، عفاك واحد الصليبه 5 صغيرة. millions de dirhams. Oh là là. 480 580. Merci beaucoup pour votre générosité. ايوا شفتي، ها انت غير بديتي كتحسب. نزيدكم والناس شي بداو نفاخه اخرى. تيدفعوا في ها هما الفلوس. جوج باقيين. شوميشه، تبارك بغيت الله نسولك عليك. اختي. نعم. انا معجب بك. بالطياب ديالك. شحال فيها من طاجين هذه؟ لا بصراحة حيدي القزبور على حسابي. شوف شحال فيها من طنجيه. لا، الطنجيه غطلع عليك رخيصه. شحال فيها من طاجين؟ ايوا اش غادي نقول لك، طواجن هما يوكلوا المغرب كله. الحمد لله، هاد الطواجن اليوم هما اللي غادي يعاونوا هاد الناس وغادي يشافيوهم ان شاء الله، وانا فرحان بزاف. ما قلتيش لي اقول لهم ال message. قول لهم ال message. انا بغيت نقول لك جا معك ديك البابيون بالاحمر متواتي مع le ruban ديال محاربة السيدا. حيت بنادم فهمتي الكمال لله، ولكن غير بهادي غادي تحس بهاد الربطه خنقاتني وسعاك اللي فهمتوا. نعم فهمنا. لان هاد الربطه درتها باش نقج راسي بالعني باش نخرج من واحد المعاناة. وتنشكر بزاف le pianiste مروان اللي رافقك. اللي improvisa معايا تبارك الله، قدرنا نديروا حنا شي حاجة على الاقل. يلا أختي، تفضل، قولينا. بلا ما نعم. نطول عليك. نعم. صافي مشينا. يلا بسلامه، الله يهنيك، شكرا. بغيتكم ان شاء الله زيدوا شي 100 درهم ولا 4000 تما ولا شي حاجة. تنتمنى ان الشباب ديالنا يحاربوا هذا الداء ويحاولوا حتى لا ما كانش الحمد لله يبعدوا عليه، وعارفين هما الطرق باش يبعدوا عليه الحمد لله كاين، ويتبرعوا بالدم ما امكن. انا رئيس شرفي ديال واحد الجمعية ديال التبرع بالدم في مدينة مراكش. والحمد لله كل مرة تنجدد وتنعرف. تبارك الله خص عليك. الناس يتبرعوا بالدم ويتبرعوا مع هاد الناس. تبرعوا في الطابلو. تبرعوا، حنا تبرعوا في مازال الطابلو. محتاجين التبرعات ديالكم. تبارك الله عليك الله السي يبارك إيكو. فيك، الله يبارك فيك شكرا أختي. جزيلا.